بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعتذر عن التأخير عن الفيديو دوت، بس في الحقيقة أنا سجلته ما يكون من 5 6 7 8 مرات، وكنت منهم مرة والله كنت على شط بحر اسكندرية بعد الفجر كده والشروق كان جميل خالص. لكن الحقيقة من بعد الفيديو اللي نزلته المرة اللي فاتت وحصل عليه تفاعلات طيبة على اليوتيوب وتعليقات، انا فوجئت ان التليفون بتاعي حصل له حاجه غريبه جدا، بدا يهنج يسخن، البطاريه افقدها، واي حاجه اصورها اذا كان فيديوهات او صور بتروح تتمسح. يعني انا اصورها من هنا تتمسح من هنا، الله اعلم بقى مقصوده ولا مش مقصوده، ما اقدرش اكد يعني، وان كان التوقيت عجيب شويه. لكن اللي اقدر اكده يعني ان انا لما دخلت على صفحه الدكتور المفكر العظيم العملاق العلامه الدكتور احمد عماره، وقلت له طيب والله احترم رايك، خليني نتناقش ونعمل مناظره سوا، ورحت منزل الفيديو بتاعي. قلت يعني، فالحقيقه كان اول رد قوي وجميل، اداني بلوك على طول. ما فيش انت هتتلامض معانا، انت هتفكرنا من التراث؟ طب احنا نشتم التراث ونشتم الائمه زي ما احنا عايزين، وندعو الناس ليتمردوا على اي موروثات اذا كانت صح ولا غلط زي ما احنا عايزين، لكن ما حدش ينتقدنا. ليه بقى؟ لان نظام الدكتور احمد عماره ما اريكم الا ما ارى وما اهديكم الا سبيل الرشاد. ذروني اقتل موسى وليدعو ربه. ليه يا عم فرعون؟ اني اخاف ان يبدل دينكم او ان يظهر في الارض فساد. فدايما المفسدين كده بيحسسونا ان هم حاميين الحمى، وان هم لولاهم يعني ما كناش هنقدر نفكر. وفي نفس الوقت لو لما بيدعونا ان احنا نفكر معاهم، نفاجأ لو احنا خالفناهم بلوك على طول. وده اللي حصل معايا ومع كتير من الناس اللي خالفوا الدكتور احمد عماره على صفحته. المهم النهارده احنا موعدنا مع لقطتين صغيرين خالص من محاضره استراتيجيه البلاء. دول مقدمه كده، تسليك اسنان كده، بنبنايه صغيره. هنجيب من كلام الدكتور احمد عماره نفسه، ونعرف منهج الدكتور احمد عماره كان بيعمل معانا ايه السنين اللي فاتت ديت، واللي خدعنا بيه، وهو نفسه بيقول عن نفسه ايه. اسمعوا الفيديو اللي جاي دوت ونرجع تاني مع بعضنا. الفايل ده، ولكن اللي حصل ان انا لما بدأت في البداية 2010 2011 ابدأ اتكلم ويا جماعة احنا خلقنا عشان نعيش النعيم، كنت بتصدم بان ناس بتهاجمني. والله في كمية ناس 2010 2012 لما كنت بس بقول، وانا ازعم ان انا في التوقيت ده كنت اول حد ينادي بكده، يا جماعة احنا مخلوقين للمتعة، الابتلاء ده انتوا فاهمينه غلط. مفيش حاجة اسمها لما ربنا يحب حد يبتليه بمصايب انت اتجننت، دي احاديث نبوية اوعى، وحرب، وكنت خلاص بيكفروني من الملة. انت متخيل؟ واكتشفت لما بحثت ان معظم اللي كان موجود وبيتقال هو عبارة عن اجتهادات لناس زمان من 800 سنة مثلا، 1000 سنة اجتهد، وده حقه وربنا هيجازيه خيرا على اجتهاده حتى وإن أخطأ. ولكن هو اجتهد والناس كلها خدت من مذكراته وبدأت تنطلق، فبقوا كلهم بيذاكروا من نفس المذكرة، فبقى 50,000 واحد بيقول نفس الحاجة اللي قالها واحد بس زمان، وكان اجتهاده خطأ لأنه ابتعد عن منهجية هوضحها خلال اللايف إن شاء الله. اللي حصل، ودي الحتة اللي كانت بالنسبة لي قوية جدا، ان انا لما لقيت فيه هجوم قلت خلاص انا هخليه، يعني اللي بيحضر الكورسات بتاعتي هي كورسات علمية بس بدي بقى، انت خلاص جاي وناوي دافع فلوس، انت بجد عايز تعرف، يلا هديك تستحق انك تعرف المعلومات دي. وكل فترة كنت بتعمد اكسر حاجة واخبط حاجة، واصارحكم القول ان انا استغليت شغلي في علم النفس لهدم الاصنام، نقدر نسميها باحترافية بذكاء، وكل مرة متعمد أعمل حاجة لرفع سقف الوعي، ويا رب يكون يعني ده في ميزاني يوم القيامة إن شاء الله ويوم يقوم الحساب. وفي حاجات مهمة لازم تعرفها أنا قايلها في برنامج اسمه روائع يوم القيامة، هتلاقيه على اليوتيوب، مهم تسمعه. ده من أخطر معلومات الحياة، وكل يوم بيعدي عليك من غير ما تسمع المعلومات اللي فيه أنت بتضيع وقت رهيب. فبدأت كل شوية أرفع صدمات وأرفع الصدمات وأرفع الصدمات وأجس النبض، ها الوضع مستحمل، طب خبط تاني أكتر علشان ما يبقاش فيه رد فعل عنيف. والحمد لله ربنا رزقنا بواقعة
هي واقعة كورونا خافضة رافعة، فكانت انذار وبيان ان في ساعة حصلت، فلازم بعد الساعة يحصل تحديث، وبعد الزلزلة يحدث تحديث. فقررت ان انا ارفع سقف الصدمات الى اقصى درجة، وانهج منهج سيدنا ابراهيم بمسك الفأس وتكسير الاصنام، وهعلق الفأس على كبيرهم قريبا ان شاء الله. خليني اقول ان الفايل ده او اللايف ده معتمد على بعض الاسئله هنسالها مع بعض كده. وزي ما سمعنا بنفسنا ونفسكم، دكتور احمد عماره صوت وصوره من محاضرته استراتيجيه البلاء، ودي كانت في المقدمه، يعني المحاضره 3 ساعات ونص دي في المقدمه عشان اللي عايز يرجع لها. دكتور احمد عماره بيعترف انه كان بيتبع معانا اسلوب ابليس في خطوات الشيطان والخطوات المتتابعه اللي احنا ما نحسش بيها، واستخدم معانا زي ما قلت لكم وسائل التاثير اللي بيسميها علم النفس والخداع والاقناع، ليس ليصل بنا لرساله طيبه، ولكن الحقيقه ليخدعنا ويغرر بينا زي ما ابليس غرر بسيدنا ادم وقال له اني لكم يعني وهو ست امنا حواء اني لكم لمن الناصحين. فهو كان داخل باسم النصيحه وباسم الخير وباسم الملك والخلد وكل حاجه حلوه يعني، وكان لابد في الذره وعمال يبث افكار ويستنى ويشوف الدنيا تمام التمام، يطلع يدينا على قفانا تاني وينزل تاني ويطلع بافكار. طب ما قلتلناش ليه افكارك دي يا دكتور عمامه من الاول؟ اصل هما الناس كانوا بيقولوا عليا كخه ووحش. طب ما يقولوا المفكر ما بيخافش من افكاره يا دكتور عمامه. المفكر الحقيقي هو اللي بيعلن عن افكاره وبيتحمل في سبيلها، لكن اللي بيتدحلب دوت مش جيد. في فرق بين السريه في التنظيم وبين السريه في الدعوه. انت كده كنت عامل سريه في الدعوه، وديت بقى مرحله مش جيده في حقك خالص، ان انت تبقى طالع ليك فكر معين وعمال تقنعني بيه وتستخدم وسائل الاقناع والتاثير والتدليس علينا، وبعدين تيجي تقول لي في النهايه ايه انا كنت اقصد ايه. لا. طب الحمد لله مثلا في كتير من الشباب دلوقتي بقى واعي، وكتير بيجي لي حقيقه رسائل كتير قوي قوي تقول له خلاص انا فعلا كنا معجبين بيه جدا، لكن وكنا مقتنعين بيه جدا، لكن ربنا كشفه لينا بعد الكم فقرات الاخيره ديت وبعض الناس اللي اتكلموا عليه، وبدأنا نشوفه. احنا مش هناخد بكلام حد بس بدأنا نشوف بقى بعين تانية، لقينا فعلا ان الدكتور احمد عماره مدلس ومخادع وبيغرر بينا وليه هدف في دماغه عايز يوصل له. فهو اللي قال على نفسه انه كان متدحلب. بص بقى الحته اللي جايه ديت، الفيديو اللي جاي ده بقى جميل خالص خالص. دكتور احمد عماره والله بنفسه بيقول حاجتين حلوين قوي. بيقول ان هو في حد كان الشيطان بيوسوس له ويدبر معاه وشغالين مع بعضهم مع بعضينا كده يعني سوا ان بيتامروا على هذه الامه. وانا اؤكد ذلك، فعلا في شياطين بيستغلوا مفكرين بيتامروا على هذه الامه، هنعرف هم مين بعد ثواني. وبيقول ان الامه دي كانوا بيتامروا عشان يضيعوا امه عظيمه، امه ذات حضاره ذات تاريخ، امه كانت بتشع النور للعالم كله، نور في كل المجالات، النور الانساني والنور الاجتماعي والنور الاقتصادي والنور المادي والنور الحربي والنور العسكري، كل انواع النور. نشرت العلم والبحث والإبداع في الكون كله. أمة سادت الأمم لمدة أكتر من 1000 سنة، وإحنا بنحكم نص الكرة الأرضية. كان اللي عايز يتعلم حاجة بيجي عندنا، كان اللي بيقول لك عايز يبقى حلو يقول لك بص خليك زي العرب وزي المسلمين. فإذا كان يا دكتور عمارة حضرتك بلسانك بتقول إن إحنا كنا أمة عظيمة، طيب ما كنا أمة عظيمة لما كنا بنتبع التراث. هو أنت فاكر التراث ده إيه؟ ده من ايام النبي صلى الله عليه وسلم، ومش عارف انا ليه تحفظ على كلمه التراث بس هبحث عنها. بس خلينا نقول ان هو ديننا، الله كتابه وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم، خدناها بفهم جميل، والصحابه والتابعين خدوها بفهم جميل، وما سمعناش ان حد من الصحابه ولا حد من التابعين قعد وبلطج وكسل عن العمل ولا اتكل على الشفاعه ولا انه كان يعني منغلق ولا اي حاجه. ما سمعناش ده كله. احنا لما كنا فاهمين ديننا صح وفاهمين احاديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي انت النهارده معترض عليها فاهمينها صح، مش بالفهم المغلوط اللي انت فاهمه، كنا سادة الامم وكنا خير امه اخرجت للناس، وكنا مصدر نور وخير للبشريه كلها والانسانيه كلها وللخلق جميعا وللعالمين كمان. ما تعبناش وما ضليناش الا لما تركنا ديننا وتركنا ميراث ديننا واتبعنا أذناب البقر واتبعنا المفكرين الأجانب واتبعنا الغرب، فللأسف بقينا في ديلهم.
عشان كده انا متفق معاك ان في حد زرع فينا في اخر 100 200 سنه كده مفاهيم مش كويسه عن الدين، وحضرتك النهارده جاي تاكد عليها. خلي بالك انت مش جاي تمحيها، انت جزء من اللي جاي يفهمنا اسلوب غلط. ايه هو؟ ان ديننا هو اللي غلط، مش المفاهيم ديت اللي غلط، لا ديننا اللي غلط وسنه النبي صلى الله عليه وسلم اللي غلط والاحاديث هي اللي غلط. لا نحب نقول لك يا دكتور عمر ان احاديث النبي صلى الله عليه وسلم صادقه ومحصت تمحيصا كاملا. كل الحكايه ان انت بتلخبط ما بين بعض التفاسير، بعض المواقف، بعض القصص، وبين الحديث الاصلي، وبتلبس الدنيا في بعضها، وانت ما انتش باحث محايد ولا باحث شريف. انت بتاخد من حتت وتقطعها وتركبها على بعضها وبتدلس. كان معاكم دلوقتي ان الدكتور عمارة بنفسه بصوته هو اللي قال ان احنا كنا خير امه. بعض الاكاذيب والدسائس التي دست كذبا وزورا، وانا اقدر دلوقتي اقولها بأريحية انها كانت عن عمد من اعوان الشياطين لتدمير امة كانت في يوم من الايام من اعلى واكثر الامم نشرا للنور والعلم والثقافة. فكان في ناس بيتربصوا بمعاونة الشيطان واتباع للشيطان، فعن عمد حطوا حاجات عن عمد. وانا بعد اكتر من 19 او 18 سنة من البحث في موضوع الابتلاء، انا ممكن اصل الى درجة اني اقسم انها كانت عن عمد لتدمير هذه الامة وجعلهم في ابتلاءات سلبية ومصايب ومعاناة وفقر ويكون مبسوط. زي ما سمعتم عن عمد واعوان ابليس واعوان الشيطان لتدمير هذه الامة. هو ده اللي الدكتور عمارة فعلا بيقوم بيه، هو واعوان ابليس واعوان الشيطان لتدمير هذه الامة عشان ينقضوا عليها في اخر الزمان بقى وتنتهي بعد ما يضربوها في مقتل ويضربوها في عقيدتها الاساسية. الفيديو دوت كان واضح وكاشف ان الدكتور عمارة اعترف ان احنا كنا خير امة وامة نور وثقافة وعلم وابداع لما كنا اتباع التراث الحقيقي والفهم الحقيقي للاسلام، وليس المدسوس علينا من قبل الاستعمار اللي رجعنا دلوقتي للحال اللي احنا دلوقتي مش عاجبنا، اذا كان على مستوى الامم او مستوى الدول او مستوى الافراد والنفسيات حتى الخاصه بينا. خلونا اقول لكم ان الفيديو اللي جاي هيكون اكثر صادميه او صدام، سموها زي ما تسموها، عن الدكتور احمد عمارة، لانه فيه الدكتور احمد عمارة هثبت لكم انه بينفي تماما ان احنا امه خير امه اخرجت للناس، وبينفي ان احنا اصلا كان لنا لازمه، ان الامه دي ملهاش لازمه اصلا كانت تطلع، وبينفي كمان حاجه مهمه خالص، ان بينفي يعني فكره وجود اله خالق عالم خبير ملك الملك عالم الغيب عادل، فهو حقيقة بينفي ده كله عن الله سبحانه وتعالى. طبعا البعض ممكن يقول ايه اسامه انت بتقول كلام الدكتور عمر ما قالوش ولا لمح له. اقول لكم لما تسمعوا الفيديو اللي جاي بلسان الدكتور احمد عمارة ونشوف معنى كلامه وفلسفه كلامه، هتفهموا ان الموضوع سهل خالص واضح خالص، بس احنا اللي ما كناش واخدين بالنا. وانا كمان اقول لكم انا ما كنتش واخد بالي، والله ما كنتش اظن ان دوت قصده، لقيت ما هو اعلم بنفسه. اعمل ايه يعني الراجل حلو لما يبقى وحش اول موضوع عليه حلو، انا كنت معجب بيه، لكن لما لقيته بياخدنا شمال، بياخدنا لاسفل السافلين، لا قف، ديني وعقيدتي اغلى منك مليون مره. انت يعني ما انتش العبقري ولا انت اخر الرسل عشان اتبعك. فالفيديو اللي جاي اسمنوه عشان هو دوت اللي هيكون فيه النقط الكاشفه اللي الدكتور احمد عمارة بيسعى لتثبيتها، مش الكلمات البسيطه ولا الخطوات البسيطه اللي بياخدها ليها. انا رايح اجيب له من المنهج بتاعه، وعشان لما يوصلوا في يوم من الايام تفتكروا ان كان في واحد اسمه اسامه جلال قال لكم دكتور عمارة هيوصل بينا للنقطه الفلانيه، ساعتها اللي مش مصدقني النهارده هيصدقني بكره ان شاء الله، وينكشف هذا الابليس. ويا رب ربنا يهدينا ويهديه، يا رب ربنا سبحانه وتعالى يفوقه من اللي هو فيه ويرجع تاني لأمة محمد يبني فيها بدل ما يهدم فيها، ما يهدم في بنيانها وفي شبابها وفي عقيدتها. شكرا، كان معاكم أسامة جلال.